عليكم، شلونك مستر شيخ؟ اريد ماي بال English. Hello، هاي شنو هاي؟ نوب علينا انجليزي. شنو hello mister شيخ؟ شنو ماي in English؟ جاي مضرط. حجي شاكر شوية مضر، العفو، شوف لنا زي مضرط هذا، ترجم لنا. يقول لك اريد نعي، نعي اللي يريدك تنعي له بالانجليزي. زي مضرط هذا، شنو نعي بالانجليزي حجي؟ بس يلا يلا، ما راح اخليها بخاطره. اسمع اسمع، يقول له small small المقبرة، سمول المقبرة، no sit down down. شنو يعني هاي شيخنا؟ يعني ضيج المقبرة، ضيج المقبرة، ما ينقعد بيها.